نعم. بتحبوا التحدي؟ ليش لكان؟ صار شي مرة معكم بمنابركم انتم عم تتحدوا عن جد زعلتوا من بعضكم؟ لا ما لا ابدا ابدا. لا سمح الله، بروح رياضية دائما اكيد. تعملين لنا مشاكل. لا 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 ابدا. لا بدك تتحدى هلا بنعمل مشاكل. تتحدى. لا تحدوا بس من دون مشاكل، فيكم تتحدوا هلا. مشاكل يعني روح رياضية. طبعا كلاميا وغزليا، شو رايكم؟ شو بيأمر الزغلي؟ غني غني هلا. عالشاشي زغلول زين بعد سنين الانتظار. عالشاشي زين وزغلول بعد سنين الاستنظار، جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار. نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار، جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار. زغلول الدامور وزين رجعوا أكتر من خيين، لا حاجز بين القلبين ولا في عصحبتنا غبار. جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار، جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار. لو ما زغلول الدامور وزين شعيب لرب نسور، كانت من بعد الشحرور انهدت مدرسة الشعار. جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار، جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار. يا زين الهالمستمعين حتى يكونوا مقتنعين، خبرنا بهال5 سنين بغيابك عني شو صار. جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار، جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار. عنك غبت وقلبي حن وعزغليل المنبر جن، عنك غبت وقلبي عن وعزغاليل المنبر حن، عمرت مدارس للفن وبتطلع شعار كبار. جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار، جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار. عنك غبت وقلبي عن وعزغاليل المنبر حن، عمرت مدارس للفن اللي بتطلع شعار كبار. جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار، جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار. يا نسر الغاطي تعتل رافقني الكون بتحتل، الله. كانت جوقتنا وبتضل مصنع رياس الشعار. جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار، جينا نمسيكن ونقول يا أهلا بزوار الدار. هلأ إجا دور الغزل بالميجانا، هلأ إجا دور الغزل بالميجانا. طرقت الباب والجيران وعيون علي وكلموني بدون وعيون. حلو. طرقت الباب تالجيران وعيون علي وكلموني بدون وعيون، وقلت كرمال أحلى جفون وعيون تمضي الليل طرطق على البواب. إن شاء الله يكونوا سامعين أحبابنا، إن شاء الله يكونوا سامعين أحبابنا. اندهين بجاوبك باليس. بلوي، اندهيني بجاوبك باليس بلوي، اجلسي بجلس والوي الخصر بلوي، وإذا قالوا هوى الحلوين بلوي بعتولي ألف بلوي على حساب. معقولة خلصنا؟ لا ما خلصنا، اعطينا وقت نعطيه غزل. نحن ناطرين حالنا والمشاهدين بشوية غزل بعد هالرجوع وهالوئام. شو قولك يا أبو علي؟ تكرم عيني. تكرم عيني. تسلم عينيك يا ربي. تفضل. بوقت ضيق وشو كل الوقت إلك. تفضل زغلول الدامور. خبي عيونك بجفونك يا أحلى عيون، بفزع تجرحنا عيونك عالتلفزيون. خبي عيونك بجفونك يا أحلى عيون، بفزع تجرحنا عيونك عالتلفزيون. غبت وكانت دمعاتي دموع العشاق، وهجرك طير عقلاتي وقلبي مشتاق. خبي عيونك بجفونك يا أحلى عيون، بفزع تجرحني عيونك عالتلفزيون. وراجع لك من غيباتي طفي الأشواق، وجايب لك عجناحاتي غصن الزيتون. خبي عيونك بجفونك يا أحلى عيون، بفزع تجرحني عيونك عالتلفزيون. صليت الفرض الواجب بحواس الخمس، وعورودك قال لي الحاجب ممنوع اللمس، شعرك عجبينك حاجب لهبات الشمس، تحت الحاجب والحاجب في مرج عيون. خبي عيونك بجفونك يا أحلى عيون، بفزع تجرحني عيونك عالتلفزيون. أوف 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 أوف. يا دار جينا لعندك أهل مش زوار، الله بعيون تحكي شعر وقلوب فرحاني، والنور لف الكراسي داير ومن دار، والشمس معنا لنص الليل سهراني. إن كان زين يما أنا مش غرب عن هالدار، جوقة زجلنا قبل هالدار خلقاني، وسيمون أسمر مرافقنا بهالمشوار، وليليان أخبر بمنبرنا والغناني. نحنا العطينا وزرعنا هالدني أشعار، أشعار من هالسما والأرض ملياني، ومن هون طاروا جوانحنا لورا الأبحار الهونيك، مطرح ما في إنسان لبناني، وما زال عنا بعد صحة ووعي وأفكار، ودفوف يعطوا صدى وأصوات رناني، منضل نعطي تيخلق بعدنا شعار، تنقل تراث الوطن من جيل للتاني. يسلم هالقلم وهالفكر وهالصوت، وإن شاء الله بالوئام والوفاء الدايم. أهلا.